اشنو تفضل الناس يقولوا عليك منين كتبدا في شي شركة ولا منين كتبدا تخدم مع واحد ال groupe ديال الناس؟ بيني وبينك ما عنديش بزاف مع داك بنادم، ولكن منين كتخدم معاه الصراحة الشغل كيتنضى كيتقدا direct. او لا هو ظريف ولكن الخدمة ديالته شوية ناقصه، او لا تبارك الله عليه والله يعمرها دار، زعما داك الانسان تحطو على الجرح يبرا. الخدمة تتبازا على المشاعر وعلى la logique و la compétence. فدائما الانسان يبدا ب les compétences، يبدا ب la performance، عاد يدوز العلاقات الشخصية. هادشي الا بغيتي دير واحد البلاصة اللي هي مزيانه à long terme، يعني في المدى البعيد. في المدى القصير الانسان ساهل على انه يبدا ويكون ظريف و flexible، ولكن في المدى البعيد تتبين على هذاك الانسان انه ظريف وكل شيء، ولكن الناس ما تعجبهمش خدمته. ف automatiquement بعض المرات كيبداو يتجنبوه، بعض المرات كيبداو انه يبعدوه على الحوايج اللي هما مهمين وعلى les projets اللي غادي يعاونوه انه يزيد بهم القدام، ولا بعض المرات حتى les postes ولا les tâches اللي غيخليوه انه يكبر في ال poste ديالو ما تيبقاوش يتعطاو ليه. والله يعاونكم.